سيوضحه لك وسيبينه ربه تبارك وتعالى له صلى الله عليه وآله وسلم. إذن القرآن الكريم بلفظه ومعناه ينزل به جبريل من عند الله جل علاه على قلب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه. هذا كلام جميل. أما الحديث القدسي فلفظه من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعناه من عند الله جل وعلا. خلي بال حضرتك. أما الحديث القدسي فاللفظ الكلمات من عند رسول الله، ورسول الله في البلاغة لا يصل إليه مخلوق، فهو رأس البلاغة وسيد البلغاء وسيد الفصحاء وأفصح من نطق بالضاد، أفصح من نطق العربية رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهو الأمي الذي علم المتعلمين، والفصيح البليغ الذي أسكت الفصحاء والبلغاء. فألفاظ الحديث القدسي هي ألفاظ من عند النبي عليه الصلاة والسلام، أما المعنى فمن عند الله جل وعلا. طب إذن كيف يوحى بهذا المعنى إلى النبي صلى الله عليه وسلم ليقول قال الله تعالى في الحديث القدسي أو في الحديث الإلهي أو في الحديث الرباني، ليفرق بهذه الكلمات بين القرآن الكريم وبين الأحاديث القدسية؟ أقول كيف يوحى بهذا المعنى إلى النبي صلى الله عليه وسلم؟ والجواب بكيفية من كيفيات الوحي المعروفة، وهي أن يأتيه الملك في مثل صلصلة الجرس، وهذه أشد حالات الوحي على رسول الله عليه الصلاة والسلام، أن يأتيه الملك في مثل صلصلة الجرس، وهذه حالة يتصبب فيها النبي صلى الله عليه وسلم عرقا ولو كان في اليوم الشاتي الشديد البرودة، أو أن ينفث الملك في روعه. وهذه أكثر الحالات بالنسبة للحديث القدسي، أن ينفث الملك في روعه أي في قلبه عليه الصلاة والسلام، كما في الحديث الصحيح الذي رواه الإمام أبو نعيم في الحلية والحاكم في المستدرك من حديث أبي أمامة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن روح القدس. من روح القدس؟ جبريل. قل نزله روح القدس أي جبريل عليه السلام. يقول صلى الله عليه وآله إن روح القدس نفث في روعي أي في قلبي أن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها وأجلها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب، ولا يحملن أحدكم استبطاء الرزق أن يطلبه بمعصية الله، فإن ما عند الله لا ينال إلا بطاعته. الله الله. إن روح القدس نفث في روعي أي في قلبي. إن روح القدس نفث في روعي أن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها وأجلها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب، ولا يحملن أحدكم استبطاء الرزق أن يطلبه بمعصية الله، فإن ما عند الله لا ينال إلا بطاعته. فهذه حالة من حالات الوحي التي يتلقى بها النبي صلى الله عليه وسلم الوحي، ويقذف الملك في روعه أي في قلبه معنى من المعاني التي يرويها بعد ذلك سيد البشرية عن رب البرية كحديث من الأحاديث القدسية، أو أن يأتيه الملك في صورة رجل، في صورة إنسان، كما في حديث جبريل الذي نشرحه منذ مدة طويلة، وفيه بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، وفي آخر الحديث قال عليه الصلاة والسلام إنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم.
يبقى الحالة الثالثة من حالات تلقي النبي صلى الله عليه وسلم للوحي أو للمعنى أن يأتيه الملك أي جبريل عليه السلام في صورة إنسان أو في صورة رجل. أما الحالة الرابعة أن يرى النبي صلى الله عليه وسلم في نومه في منامه، فرؤيا النبي صلى الله عليه وسلم مرتبة من مراتب الوحي باتفاق، رؤيا الأنبياء مرتبة من مراتب الوحي. عد معي أيها الحبيب اللبيب وأنت أيتها الكريمة الفاضلة، الحديث القدسي لفظه من عند الحبيب النبي ومعناه من عند الرب العلي، يوحى به إلى نبينا صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم بكيفية من كيفيات الوحي التي ذكرتها آنفا. إذن القرآن لفظه ومعناه من عند الله جل علاه، والحديث القدسي لفظه من عند سيدنا رسول الله ومعناه من عند الله جل علاه. يوحى بهذا المعنى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بأي كيفية من كيفيات الوحي التي ذكرت أهمها فيما مضى. هذا فارق كبير. ثانيا، القرآن الكريم كله من سورة الفاتحة إلى سورة الناس قطعي الثبوت. القرآن الكريم كله من سورة الفاتحة إلى سورة الناس قطعي الثبوت. لماذا؟ لأنه منقول إلينا بطريق التواتر، يعني نقله الصحابة رضي الله عنهم عن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ونقله التابعون عن الصحابة رضي الله عنهم، ونقله تابع التابعين عن التابعين، فهو منقول إلينا بطريق التواتر الذي يستحيل معه الكذب ولا يجوز معه التكذيب، الذي يستحيل معه الكذب ولا يجوز فيه ولا معه التكذيب. فالمتواتر عند علماء الأمة باتفاق يفيد العلم القطعي، ومن ثم فالعلم به واجب والعمل به فرض لازم. وباتفاق أئمتنا وعلمائنا يكفر من يجحد القرآن الكريم أو من ينكر آية من آيات القرآن الكريم، لأنه منقول إلينا بالتواتر، والتواتر كما ذكرت يفيد العلم القطعي واليقيني. فالقرآن الكريم كله من سورة الفاتحة إلى سورة الناس قطعي الثبوت. أما الحديث القدسي فليس قطعي الثبوت ولكنه ظني الثبوت، لأن الحديث القدسي لم ينقل إلينا بطريق التواتر كما نقل القرآن. تدبروا معي، الحديث القدسي ليس قطعي الثبوت ولكنه ظني الثبوت، لأنه لم ينقل إلينا بطريق التواتر كما نقل إلينا القرآن الكريم. بل أقول لكم بأمانة شديدة، معظم أخبار الأحاديث القدسية أخبار آحاد. فالحديث القدسي فيه الصحيح وفيه الحسن وفيه الضعيف وفيه الموضوع. الموضوع أي المكذوب الذي وضعه الوضاعون واخترعه الكذابون